الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي فضل سيدنا ومولانا محمدا على العالمين جميعا ويقامه يوم القيامة للمذنبين المتلوثين الخطائين الهالكين شفيعا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأسيلا. الحمد لله حمد الشاكرين، الحمد لله قبل كل شيء، الحمد لله بعد كل شيء، والحمد لله كما حمده الأنبياء والمرسلون والملائكة المقربون وعباده الصالحون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله، اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا نحن المسلمين. يوم الفطر يوم الجوائز ويغفر للصائمين. ألا وللصائم فرحتان، فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء الرحمن. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فيا أيها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله تعالى، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان، فإن التقوى سلام زل الإيمان، واذكروا الله عند كل شجر وحجر، واعلموا أن الله بما تعملون بصير، وأن الله ليس بغافل عما تعملون. واقتفوا آثار رسول سيد المرسلين صلوات الله تعالى وسلامه عليه وعليهم أجمعين، فإن السنة هي الأنوار، وزينوا قلوبكم بحب هذا النبي الكريم عليه وعلى آله أكرم الصلاة والتسليم، فإن الحب هو الإيمان كله. ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له، ألا لا إيمان لمن لا محبة له. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى ملك كريم جواد بر رؤوف